ما شاء الله. مونيكا. ايه ما تو مسيت مع الكلام مش موافق. إيه، مش تشوف الحيوان. عسلامة، مرحبا بكم في Walking in Tunisia. اليوم 25 ماي 2025، كالعادة هابطين المنصف باي، نعملوا دورة نشوفوا الأسوام، نجاوبوا شوية على التعليقات بتاع المتابعين. تنساوش عاد باش تعملوا j'aime، abonner برجولية. عامل تحدي باش نوصل ل 10000 abonnés منا للعيد، معناها بارتاجيو لاصحابكم، الاحباء نتاع العائلة نتاع Walking in Tunisia ونتاع خاصة احباء المنصف باي. بارتاجيو للمغرمه، شوفوا بارتاجيو في البروفيلات نتاعكم. نحبوا نوصل ل 10000 متابع، راهم مهمين المتابعين باش نجموا نقويو في ال chaîne نتاعنا ونقويو في المردود نتاعنا. هاهم يستقبلوا فينا غادي. خويا العزيز، هيك تشوف خويا، هيك تشوف السوق خويا. اي تو يبدا مقين شوية. كاين تو خويا، تو كلها تخمم كان في العلوش اخويا. هيك تشوف فيه، تشوف فيه العباد تدور ما فهمش شيء. كلها تخمم في العلوش. ça va أمورك؟ والله يا ولدي صاحبي لاباس. والله الحمد مجاوبين. لله، الحمد لله. عاش خويا. ربي يخليك. السلام عليكم. هيا شوف الناس كيف تبيع، مرحبا بخويا، مرحبا بيك. شنو هي بس تاعهم؟ كان شنو؟ نعم اخويا سوق، مرحبا بيك. نعم كنيشات اللي وصلنا على الكنيشات. شوف الناس كيف تبيع، مرحبا بخويا، نعمل لك سوق. شوف الناس كيف تبيع. فما ناس الكورة. اي مخلطين. قداش اعمارهم هذم؟ شهرين. طيب خلي نمروك المشاهدين. 22 805 379. عاود. 22 805 379. ان شاء الله بالقصب عاش خويا. من اللي يحبوا الاسم. قداش العمار هذا؟ 3 شهور. 3 شهور. 3 شهور. زوز الكورة ناخي. انت وذكر. ايوه قداش طلبوا على ربي؟ 200 في الجرو، الزوز 400. زوز 400. يكلموك تعمل لهم سوق؟ نعمل لهم سوق. هاي توجيه خويا. خلي نمروك. 94 174 073. ان شاء الله بالقصب صح. الو. السلام عليكم. السلام عليكم. عمره عام تقرب ما شاء الله. شنو berger؟ شنو بالضبط؟ berger allemand. berger allemand. demi-ballon. قداش طلب على ربي؟ طلب على ربي 250. 250. عمره عام يس ما شاء الله. 95 740 440. عاود عاود. 95 740 440. ان شاء الله بالقسم الخويا. يس ياي بابوشي. ان شاء الله بالقسم. تو ما عنديش السلعة ذاك عليك. السلام عليكم. كحلة. السلام عليكم. كحلة ديما منوعنا في الكلاب هاي. هذوما bichon maltais، bichon maltais 180، وعندنا البيت بول. عندنا البيت. عندنا البيت بول 300. البيتبول على 300 دينار. انت ولا ذكر؟ عندي انثى وعندي ذكر couple. كيف كيف؟ هاي وعندي cane corso، انثى cane corso. بدي سومة الانثى؟ 700. 700 دينار. 21 380 565. 21 380 565. ان شاء الله بالقسمة كابتن. وعندنا قرد زاد. عندنا قرد في الدار عمره شهرين ونص. شنو هي الماركة نتاعو؟ Macaque. عندنا قرد macaque. خويا العزيز صوروا مع القرد. مونيكا. شنو للبيع هذا؟ نبيع ان شاء الله. قداش خويا؟ نبيع ان شاء الله. العريسي. لابس لابس، عمرها 3 شهور. عمرها 3 شهور. 3 شهور. شوفوا ما شاء الله. مونيكا. ايه ما تو مسيت مع الكلام مش موافق. إيه، مش تشوف الحيوانات برشا. واي. لا تقول لك. انا على تيك توك مكتوبة مونيكا بلوتشي officiel. مونيكا بلوتشي officiel على تيك توك. تحب تخلي numéro ك يكلموك خويا؟ 97 08 33 33. 27 08. هي 97. 97 08 33 33. الشيطان. او تو تعمل لهم dressage. تعمل 7 شهور تعمل لهم اول dressage، وبعد تبدا تدرسي فيها شنو على شنو تحب تعلمها. بطبيعتها هي تو في النوم وفي العقلية عاقلة على الاخر، juste تبدا تفدلك تلعب، تحب تعضلك هي وتلعب معاك، لا اكثر لا اقل. خويا ان شاء الله بالقسم، ان شاء الله عايشك، إن يكلموك. شاء الله عندي مرحبا. جماعة يتبعوا خويا، ان شاء الله واحد كحلة. قلت لي عندك وحيدة كيكة؟ اي هكا هاو تا يكلموك خويا. السلام عليكم خويا العزيز، ربي يعيشك. ديما قاعد في النص، ما حتى قطع الكلام حتى الخوف. ان شاء الله بالقسم. ما شاء الله. خاطر باش يقعدوا في الرقبة. ان شاء الله مبروك. عايشك يا رحمة. مزيان. السلام عليكم. قديش القصة؟ على 80 دينار. 40. لا انت وذكر كيف كيف. لاباس نحوالك. ما حبيت. عندك ديما ولا هذول؟ وهذا يشرب شنو الراس تاعو؟ شنو؟ جي gris sable. Gris. Gris sable. Gris sable. Gris sable. على قداش؟ 150. تحب تخلي numéro ك المشاهدين؟ 24 891 737. 24 891 737. كان فما حاجة يطلبوك، اللي تعجبه حاجة يتكلم. ان شاء الله بالقسم. هو حسين سفيان خويا تو ذاك يقول. بوس فيكم. قداش سومة هذه؟ 800. 800. صغيرة 400. شوف بنتها أصحاب الكسرة تريد ولا إيه؟ خليك قوم يا معلم. فيق فيق. هي بيدا بتاع زرقاء. 19. اي 19 يعني يعرفوا numéro. يعرفوا numéro. هيك. تفضل فنان. حافظينه طبعا، وخليه وليت انا كي تعدى 19 نحط numéro. كبار لا يخدم فيهم، شكون اللي يخدم ما ينفعش. ما خلوه مش agressif. هو مش agressif. كان يشيل. قداش couple منا؟ هذوما 500. couple ولا الكعب هذوما 150. pique noir على 500 وهذوما على 150. والكعبة هذه قداش سومها؟ هذيك 800. 800 ما شاء الله. بس كاملة هذه. ان شاء الله بالقصر. تاش ما حاجتكش. عندي زوز والذكر نتاعي انا نحب. ليه مش عندك؟ عندي الشيواوا هم ضراف الام والبو زوز سلعة خارج. الام هولندية والبو فرنسا. خذيتهم البارح بعد كعبة مازال. شوف الترميع، شوف الظرف. هذوما كان جيت الحاجة الوحيدة اللي كانوا مكحولين ضراف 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 على الاخر. هذه السنة اللي عندها شنو هذا؟ كان يشيل. جيت انا حاتم على 150 120. couple لا. لا لا، دخلنا في ال couple. وينك فترة؟ ها؟ لا لا، ساقيك بركة ديما لك ساقيك مصور. غالب فما برشا يخافوا من الباباراتزي، لا عقدة الشهرة ما يحبوش يتصوروا. السلام عليكم خويا، ça va؟ لاباس عليك؟ كلموكش على البيت؟ المرة هذه تو كلموك. تابعك الدق هذا؟ وينك صاحبي؟ ربي. بركب رجلك. 5 قد ايه عمرها؟ عام واربع شهور. عام و4 شهور. ما شاء الله. عام البيت. numéro السيد عندكم منهم الجمعة اللي فاتت. 25 076 102. عاود. 25 076 102. باب الخضراء تونس. حومالك. هذيك يسبوع كيف يفيق من النوم. تابعينك حتى هذا. كلهم تابعيني، كلهم كلاب. livreur صاحبي. وهذا قداش؟ لكم على 500 في كل واحد. هذا ما شاء الله. فما لانتا فما ذكر. فما السلام عليكم. السلام. قد ايه berger؟ 200. الانثى ولا الذكر ولا زوز ذكور. ذكور على 200. اما كثروا الانواع هذا شنو نوعه بالضبط؟ مالينوا. berger allemand عادي لا poil long من غير شعر. بالشعرة بالشعرة. بالشعر. ما شاء الله. 3 شهور. طيب تخلي numéro ك كلموك صاحبي. 95 301 327. عاود. 95 301 325. ان شاء الله بالقصر. 10 شهور. السلام عليكم. ان شاء الله بالقصر. 10 شهور. على قد ايه جرو؟ 300. 300. لا انت فما ناس كورة ولا مالينوا هذا؟ هاي هاي لمس. ال couple قداش تحسبوا؟ لمسه 250 و ذكر على 300. وذكر على 3. خلي تحب خلي numéro. 28 28 01 22. عاود. 28 28 0 2 2. ان شاء الله بالقسمة. السلام عليكم. سلام. تعرض كلابك على اي خويا اي، هذوما صاحبي راسه مالينوا. تشوف صاحبي في الشتلة في ال qualité. هذوما خويا عمارهم خويا شهر ونص. هاك تشوف حاجة ما شاء الله. نمشي معاك ونرجع معاك. كويس صح. تبع فيك راهو على اليوتيوب خويا، ونشوف فيك ديما تدور، وان شاء الله صاحبي خدمة زينة. ان شاء الله ان شاء الله. تحب تخلي نمروك؟ هي خويا هي قيد 25 597 335. عاود. 25 597 335. كوبلوات فما اناثي فما ذكر. فما ذكر برك، ذكر واربعة اناث. خرابي السكنة. اريانا قلعه الاندلس. كي كلها تونس خويا، ان شاء الله بالقاسم. عايشك يرحم والديك يا خويا. وان شاء الله يتبعوا لك توا قبل بالانتوني. عنده بخت في البيوت. ما شاء الله. شنو نوعها بالضبط؟ ما نفهمش برشا في الحكاية، ندور وصور بدي باش نحفظ من النوع. لازمك تحفظ ما دامك تتوري العباد لازمك تحفظ. ايش نوعه هو؟ cane corso. بعت ولا بعت قسما بالله والله. قداش سمو صاحبي؟ 1500. لا والله. ما شاء الله، كي تضربت مرة الأخرى في هذا هذيك cane corso. ايه cane corso نفس النوع صاحبي. numéro معناها كي يطلبوا لك يتحصلوا عليه. 58 58 608 264. ان شاء الله بالقسم الكل. عاش خويا، ربي يبارك لك. لازم هاو cane corso ضم ضالي انا باش نلم ناخوهم خاطر مضروب فيهم. هذوما الاولاد. ولا اسمع مرتين كلموني عليك مرة لا ما قيدناش، قيدنا numéro السيد داخل، خلي numéro. 24 8 8 1 7 7 6. ان شاء الله بالقسم. ان شاء الله عايش، حاجته بحاجة يجي. اوكي كلمك بالتليفون. قرب يا كلام. ان شاء الله بالقسم اخوي. اوكي طب ان شاء الله بالقسم. بيع يا ودي بيع، ما تحبش. هذه حد ما ساهم. حد ما ساهم، بعد خلي numéro ك حتى يسوموك في الانترنت ويطلبوك. ايش؟ على قداش؟ 250. 250 هذوما غامقين شوية يطلبوا. عنده كان باش ما بيض يعني ما هو ما عنده. ايه فما برشا كلهم بال ليه ما شو؟ وانا بيك نوع ما غادي. قد عمرك؟ قد سومو؟ 10 دينار. وهذوما قلت لي 200. ايش؟ حاب تخلوا numéro واحد فيكم، تخلي numéro يكلموك. ولا ماني حاضر. 97 97 348 239 300 48 239. ان شاء الله بالقسم الصراحة. قد ايه عمارهم هما؟ عمرهم 30 يوم. 30 يوم ما شاء الله. نعمل لك فيه صوت. صور هذا يا اخوي. صورته صحيح. كرش البحر كيما في المرسى يا عوف. هيك برا ربع. أنا جينا صاحبنا بتاع بيع الأسماك كالعادة دايرة تحني، نعطيه كاميرات يحكي لكم شو عنده ما عندوش جديد. صارفوا انتم وياه، خلي يكمل اللي في يده. مرحبا بالجميع. مرحبا بالناس الكل. كمل يسربي العباد ومن بعد تو يحكي لكم وحده فما جديد وشنو مشاريعه القادمة. عندنا ديما كل شيء عندنا جديد، كل جمعة عندنا جديد بقدرة ربي. ديما يسألوا على قد يتكلف اكواريوم كيكة نتاع عباد مبتدئ. تاع مبتدئ يبدا 70 80 الف ما بين calibre. موتور وكل شيء بالموتور. يصرف جملة انا بيها. هاي بالفلتر نتاعو، فلتر يعمل اكسجين و filtration ويعمل شلال زاد. النوع هذا هكا، ريتو النوع هذا هكا هو يبدا يخرج في الماء من هنا، يبدا يعمل شلال، فهمتني؟ trois zones هكا، trois zones، فهمتني؟ فيها هاي trois zones، trois zones. عندنا les filtres تاع les aquariums الكل، من الاكواريوم 600 حتى باش الاكواريوم يبدا صغرو. عندنا les filtres cascade. هز قرب وتكلم قريب باش تصل الصوت يكون اوضح. باهي، هذوما les filtres cascade، هذا يجي على برا ويصفي الماء بالكدا و silencieux. وهذا هذوما les pompes à air، هذي تنفقيها كيما هكا، كيما هكا، كيما هكا نفقي. باهي، اليوم عندنا جديد ال combattant، ال combattant معشوق الجماهير. ال combattant قال لك الراجل ب 12 دينار، 12 دينار برك، 12 دينار بعد 15 دينار. الماء البارد ولا الماء سخون؟ اي تو يعيش عادي، يعيش عادي تو ما يقلقوش. هو ديما ماذا بيه ماء دافي في ال 22، فهمتني؟ اما حربي combattant، اسمه على جسمه combattant. هكايا تو هذه كاملة مثلا تكلف 23 دينار. ال combattant لازم تعيش وحدها. هكا 25 دينار. عندنا جديد tortue. قد ايه خويا منها؟ tortue تعيش وحدها. شنو يا خويا؟ Les tortues، les tortues 5 دينار. وعندنا les femelles زاد، وعندنا les femelles combattant. مع الاخر تو مع هذايا مع لا اسمه على جسمه combattant، يعيش وحده. معناها كعبه وحدها ولا couple تنجم؟ كعبه وحدها. كيف باش تتكاثر؟ تتكاثر. بالنسبة للتكاثر نتاعهم تحط الذكر، تحط له في 13 سنتيمتر، تحط له 13 سنتيمتر به، تحطه على روحه، يعمل هو الكشكوشه من الفوق، يعمل كشكوشه هكا الفوق هذيك كيما نقولوا العش نتاعو، فهمتني؟ هذاك العش نتاعو. والانثى تحطها هكايا بكلها تحطها له، هو يبدا يستانس بها من الاول، فهمتني؟ بعد 24 ساعة تسيبها له، هو شنو باش يعمل؟ باش يجي ويتلف عليه. اللي يحب يشوف على اليوتيوب يكتب production poisson combattant تو يشوف كل شيء، فهمتني؟ تو يلقى نفس اللي نحكي فيه انا، تو يلقاه على اليوتيوب. باهي، في ظرف 24 ساعة يعصرها الانثى، بالطبيعة كي تبدا الانثى حاضره، فهمتني؟ الانثى باش تحضر زادة عندها حاجات لازمها تعطيهم لها وكل شيء، نعطوها دود الناموس، دود الناموس. تو العباد يقتلوا في الناموس، انا تو في الجنينة نحط باش الناموس يبيض لي في وسط البان، هذاك نصطاد ونعطيه للحوت، فهمتني؟ هذيك كل بروتين، فهمتني؟ بالنسبة للذكر يفحل والانثى تفحل، فهمتني؟ وبعد 24 ساعة تخرجها الانثى، sinon يقتلها، خاطر هو يمشي يعاود يبدا يحاول مثلا باش يعاود يعصرها، يقول لك مازال فيها العظمة، فهمتني؟ نحي الانثى بعد 72 ساعة العظم يفطس، 72 48 ساعة يفطس، فهمتني؟ تزيدوا نهايرين وتخرج الذكر، خاطر ينجم ساعات الذكر تلقاه ماهوش حنين، ينجم ياكل الفروخ، فهمتني؟ الفروخ يولدوا صغار على الاخر شعر، والفروخ كي يفطسوا لازم تعطيهم ال artémia، فيها برشا حاجات، هذاك علاش هو غالي شوي في ال combattant، فهمتني؟ عندنا هذا ال guppy، هذا الحوت الولوت، هذا ال guppy سي رمز. قداش كان؟ لا ال guppy ب 3000 والعشرة ب 25. يكبروا ولا شنو؟ لا ما يكبروش برشا برشا. هذاك هو ال taille adulte. توا بالنسبة لهذوما هكا، هذوما يولدوا، هذه تولد direct. هذوما ثم هكا ناتي 10 هاك، هاي هذوما adultes. فهمتني؟ عندنا هكا ال poisson rouge زاد، poisson rouge هذا فما هذا، وذا الكوي اللي عنده جيبي مثلا يحب تنظف له الخز. هذا يكبر. اي هذا يزيد، هذوما مازالوا des jeunes، مازالوا صغار برشا، هذوما يزيد يعظم. هذوما يتحطوا في جابية، يستعملوهم جماعة الزراعة السقوية باش ياكلوا الخز وينظف له الفلتروات، خاطر ساعات يتسد الفلتر يولي ما عادش ينجم ما عادش يجبد، فهمتني؟ معناها عنده. ها عندنا هكا اكواريومات، هذوما بالنسبة للولاد هكا فيهم بنتين وفيهم برشا حاجات super mâle. وعندنا هذا نتاع بنات هيك. مربين عندنا ال gold، برشا برشا انواع، واللي يحب يخدم sur mesure زاد نخدموا له sur mesure، ما ثم حتى ديما مشكل. ذكرهم ب numéro ك هاي. هاي numéro هي 50 700 964، وفيسبوك صديق رزق. هاي صاحبي صديق، ان شاء الله هاي بالرزق تفضل يا تلهب خويا، كليوناتك برا ربي قاعد يبارك لك يا خويا، نشجعوك. لحد الجاي خويا. معلم. هاي صاحبي. جيد والعلفة. ساعات واحد من المشاهدين يقول لي علاش تعديت، فما عباد تعديتهم. شوف انا توا فما برشا قابلين فكرة انك تصورهم ويحكيوا لك على ال produit نتاعو ويوسع باله ويعطي المعلومة وما يبخلش. فما عباد مش قابله صح. انا اذا كان عيط لي وحده في المستقبل، معناها عبد عيط لي ميسالش راني نجيه، معناها لا مانيش حاجة لحد وعلى ربي. وكاو هاو تو باش ننتقلوا للدجاج، السوق نتاع الدجاج، الدواجن والطيور. حتى les plantes، النباتات موجودة. هذوما les plantes عندك زادة في نص البيت تلقاو. المغرومين ب les plantes، الفريز. النباتات. المغرومين السلام عليكم سؤال عزيز، تحب تعمل شهر يسمعوك ويتفرجوا. خليهم بعدين. لا لا لا، ليه السرعة هذا كلام تو. بنتي سويكي هذا. هذوما تو 5. حتى بالبر كل ما تصوير بدينار. نعطيك 2000. لا والله ظريفة. لفته تشوفها. والله كلمني، لا والله ما نعرف، كلمني قد 24. قداش هما؟ شريناه. شريتوه، ان شاء الله مبروك عليك. تو يتربى هذا، كي يتربيه كيفاش؟ انت تصير فيه يمشي ويجي ويقعد. لا، لازم تربطه الساعة في يديك، تسانس باش ما يكملش، ومن بعد تربطه في يديك. وعلى قد ايه خذيته؟ على 2 على 20 30 23. حلو حلو. ديك وين صاحبك؟ اهلا بخويا، والله هاو مشي يعمل في دور اخويا ايهاب. انا قلت هز صحيح. انا جبنا كعبة حميام اقسم لك العالم مسيك. ايش قالك فيها بالله؟ قد ايه العرض؟ والله ب 10000 ريال يا بابا. كرزونا بدينار. عندنا شوية جريه، جبنا اليوم عندنا شوية جريه ما شاء الله. شوف اللهم بارك. هذا السمعة باش نوريك لحظة بابا. هاي تدلل بابا. على شنو تلوج؟ هاي بابا اسمع الاخر ما غادي طالب الغلا. سامحني. حشي بكعبة. يا صاحبي هذا بابا ب 12000. خليه يمشي. اسمعني اعطيني هنا هذه. شوف عندها. ذي انت كعبة باش تربيها تربية. اي وعنده 3 ليون تعرفهم؟ فماش 3 ليون؟ 3 ليون ما عنديش، عندنا انقورة عند صاحبي ايمن. 3 ليون جو عليه. ايه جبت منهم وتبيعهم. باش هذيك هذيك انا بابا ذيك انثى معها اربع صغار، هذيك 75000. هاكم couple هذوكم باهيين راهو انثى وصغار. بسم الله. يزي يزي عاد هذه انثى. حطها لا مش هذيك اللي ريت صاحبتي هذيك كانيش تحسهم لا ماهوش هذوك هم يسموا فيهم. لا حتى محمود راسه هكا كان راسه برك عامل دول اسد والباقي عادي الصيف هو ديك عبارة حرير اما هذوك مليح. ربي يبارك. اول حاجة فرحنا الساعة بواحد ايه من نفرحوا المشاهدين. بيه. ايه بابا والله ب 12 من هنا ونساعدوك، حتى من هنا ب 10 ونساعدوك. هذوكم نتاع خويا ايهاب، هذوكم 15. مريكل. مريكل. مرحبا بك. شد ركح روحك تو، دور على سلعتك واحكي، ودور على السلعة الكل ايهاب وسلعتك. هذه يا خويا هذوما 10000، ها هو عندنا بابيو ب 10000، وعندنا هذوما ب 10000، ها هو ما شاء الله. عندنا هذوما زاد سلعة باهية مشتلة شوي منا، شوي بابيون شوية tête lion. سلعة ايهاب هذاك خويا ايهاب. ها الشت، بسم الله. هاي الشت ريتها، نبدو من هنا. هاي كل شوية كلم. الاسويام والله هي مشي ما عطانيش الاسويام. عندك بالنسبة لهذوما ب 15000 الاسويام هذوما والله ما عطانيش سلعه ما شاء الله، ما عطانيش السوم. تسكر كده. لا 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 تنزل عليها. باهي تا عندك بيجي يا خويا. هي بالنسبة للجريه هاهما، عندي هذايا الام مع الصغار نتاعها ما شاء الله، مع الصغار نتاعها اللهم بارك. هذه ب 75000. وعندي الجري هذوما ما شاء الله. قديش؟ هذوما ب 18 باب، وهذوما ثلاثة كعبات ب 15، هذوما ب 18 ان شاء الله نتاع البيع، وهذوما ب 10000، هذوما ب 12000. ب 12000 ما شاء الله، السلعة ما شاء الله. هاك تشوف المالتي papillon demi-géant الانواع الكل موجود اللهم بارك. وعندنا المالتي زاد من هنا ب 10000. خلي numéro ك كالعادة باش كالعادة ال numéro 52 151 490. شاء الله. وربي يبارك له خويا، ديما يجي يصورنا ان شاء الله ربي يرزقه خويا، ديما يشجع في الشباب ويشجع في الناس الكل. راه ترى خويا الله عايش المستعان، خويا، وان شاء الله ربي يبارك لك، بالقسم. إن عايش شاء الله خويا. زينة يا خويا. عايش. تفضل. هاي البرامج كالعادة. دقيت له البونش مريقل. لا ايمن الهرب الدنيا والجبار ارانب. يجيب له القسم. شوية دجاج شوية وز فهمتني. لونغورا ما شاء الله مصلي على النبي، عينين زرق، شوفك العين مصلي على النبي مش بحر ريتها صاحبي. تربى عليها في الدار. شوية حمام شوية دنيا وانا شايفين بالغرام براما هذاك الحمام. Chaîne في اليوتيوب. شو اسمها؟ Walking in Tunisia. اكتب سوق المنصب باي ديما بال date نتاع النهار اللي مثلا اليوم يطلع لك direct، ويطلبوا العباد ناكل في نوامر البياع. هذا يوصل العين الزرقاء اكبر size شو normal. خلي numéro كلنا في الفيديو. 52 879 175 numéro هذايا. واعمل دوره، شد هكا ريت الكاميرا، شد وري الاحلام وكل شوية يشيخوا وراهم يكلموهم. برشا مش على سلام على الراسه، هاي راسه مزيان على الاخر على الاخر، هاي دخل الدجاجة هاي كذا هاي. انا بن هلال ثم اهلا بالخوف. ثم عندنا الارانب مع حاجة اخرى نقول ابا اخوي. لا حاجة ما شاء الله ما شاء الله، حاجة سمحه مزيانه مرطوبه. عندنا الدنيا ملعوطه هيك، كل شيء موجود، مرحبا بالناس الكل. خويا ان شاء الله بالقسم. سلام باس بس عليك. قديش احمد؟ قديش مني بالساعة؟ ديما الاسباب موجودة. عندك السمان على 3500. حاجة باهية سوام الكل محطوطة من غير ما تسألوني تعرفوا. ساعات تسألوني يقول شبيك ما سألتوش على السوق، بالسوق قدام. تاخذ عليك شو تقتلها انت اختك ما نعرف. ها محمد هذه ال couple من يا سايف كلموا على ال couple من الله يعين الرجال. العربي والله المستعان. بابا الغالي عايش. راح شوفوا شنو هذا؟ بريسيم صندوق ولا صندوق 10 ده سوم البريسيم 25 خويا ممكن يعمل 5 دينار 25 دينار. نعم العبد انت وتكرر ايه ولا وحده؟ لا وحده خويا 25 وحده ممكن يعمل 5 دينار. ايه ولا انت وين؟ دور تلقى في بريسيم. ها مناثي بيت. لما تلقى الداخل. العادي تقول اختك تكرر. قداش فلوس 25000؟ في العقل خاطر تنجم يطيحك راهو مع الدجاجة العادية كعبه اثنين. نجم يجيك frisé معناها مش لازم يكونوا شكل. عالم بالله تباني. دراما سلام. وعند الأرانب وعند البندوس. عندكش دندون صغير؟ دندون صغير خليناه في البطيخ. عموما يخدم كل 15 ولا 20. كل 15 ولا 20 دينار موجود معناها عندك. اي عمر الشهر حتى للشهر ونص 50 يوم. من الشهر حتى للشهر ونص و50 يوم، خاطر وصاوني على قالوا لي شوفونا على الفلوس نتاع. لا موجود. في البطيمه اللي قلت الاكثرية يخرج من البطيمه ما يخرجش من السوق، النتيجة تاعو مش برشا. هذا هو بيدو، خلي لكم numéro بطبيعته معناها كي باش تستحقوا حاجة. فولاي بن سليمان تيك توك، ديما فولاي بن سليمان. فولاي بن سليمان في التيك توك تلقاوه. 26 478 250 26 478 250. ان شاء الله بالقسم الكل. عايشكم. اللي عنده عليها السلعة هاي معروضة. ان شاء الله بالقسم الكل. حتى عم التيك توك وسع باله مغروب. هكا شريط كيف في مصر. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله. طارق شبيك تجري يا طارق؟ اليوم ريح نتصور العصافر باش يكونوا قلة خاطر فما برشا ريح. كالعادة عندنا صديق تاع العصافير طالع. ولا وين اخوي؟ بس عليك. شنو الاجواء؟ الحمد لله. شنو ريح اليوم؟ والله ريح، انا خبصت من بكري الطاير. السنة بدي بديكم 140 دينار ذاك couple. اي couple كبير منتج. حاجة ما شاء الله. شو لا باس. بريش كنالوات تنسيق رابط هقات هقات مزايين. ريح ياسر اليوم. ها؟ Walking in Tunisia في اليوتيوب مش في اليوتيوب walking. ما ريتهاش كتبت le 11 لا موجودة. نوريها لك ال page. موجودة. اكتب جولة في سوق المنصب بي واكتب. حكيت معاك وقتها. اي حط ال date، حط ال date نتاع النهار هذاك. هذوما 40 دينار. وكي تلقى انت كي تلقى حتى تدخل تلقاهم فيديوهات الكل. انا عامله معك تريو هذا قات موزايك كانالو لوبار جو بالباقي بالبات معاهم فرقوا صلي على النبي. وبتري ريحه شو بتري خواص. قد ايه البطارية؟ بتري 30000 هي 30 توصل لل 40 وال 50. احنا انا نساعده في الزواج. اعطوه يربي على الاقل باش يعرف قيمة العصفور. موجودة عندنا العلف وعندنا القفاص وعندنا الفيران حتى هما صديقي بالالعاب. هامستر والالعاب. ايه هامستر يحب يربي الفار. وهاي البوشونات تاع الفار والارانب. العلفه كل شيء موجود. العلفه كل شيء موجودة. العلفه كل شيء موجودة. خلي عاد كالعادة numéro 50 979 009 معز الليبي. مرحبا بكم، احنا نخدموا تجار على ليبيا ونخدموا على تونس. خويا مرحبا. مرحبا بك يا خويا. عايشك ليبي ولا تونسي؟ الاصل ليبي لكن عايش لهنا في تونس. عايشك يا خويا وانا نتعامل. مرحبا يا خوي، كنا اخوات ان شاء الله يا خوي. يسترك يا خوي. عايشك عايشك عايشك. ننطلقوا توا المقنين. خويا نور صاحبي. خويا ها يتشمس، يتشمس ذاك قاعد يتشمس. هاي الفصاد. هنشوفوا المقانين والمقانين. الشانتي مازال موجود لهنا. نعم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس خويا؟ طيبة. زي روح خلها تطير. وينك خويا؟ لاباس عليك؟ فماش هكا حاجة هكا؟ والله جبت شوي فروخ اليوم بعناها ما شاء الله، او عندنا الجاس، عندنا ليزابيل، وعندنا فروخ مقنين. ومازال عندك سلعة معنا؟ عندي ما شاء الله اللي يحب موجود. ماكش عامل page انت؟ عندي page. شو اسمها ال page؟ ايمن شاردون. ايمن شاردون. ايمن شاردون. فيسبوك؟ فيسبوك. على تيك توك زاد. على تيك توك. مروان لاباس مروان؟ هلا خويا صباح الخير لاباس بابا. خويا ان شاء الله بالقسم خويا. عايش خويا ربي يحفظك. السلام عليكم. ان شاء الله بالقسم. وصلنا charge 23%، بطاريات صايب بداو يتعبوا. لا مشي. شوفوها. عصفور يغني يغني عصفور. السلام عليكم. خذ 35 برا في انت برا خذ 35. لا صح والله شراب 45 كان صدقني ربي. صدقني ربي سايبني ما نصبر عليها انا كان 30 سايبني. ريح اليوم كله ريح خويا ما شاء الله. ما شاء الله. خمسة كي نخسر خمسة خير ما نخسر 10. السلام عليكم. السلام. 600. احنا كيك يا مرة ما نربحوا. المغروم هو اللي تحب تخلي نمروك يكلموك يتفرجوا فيهم برشا؟ ايه 50 79 55 14 50 79 55 14. ما شاء الله سلعة بركة. خويا ان شاء الله بالقسم. عصفور ناقص شوية على خاطر الريح برشا كلها مخبيتهم في الكراب هكا وعندهم الحق هذا يضربوا الهواء يموت. ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله. ال batterie الاخرى تحت charge وهذه فيها 35%. نحاولوا نكملوا نصوروا بها اللي نقدروا. لا ظاهر على بعضه من البريد. والله انا جيت هذا ال couple جاس وهذا ال couple ابيض. قد ايه اسوام الجاسب؟ 120 120 ال couple بعد 24 ال couple 120 ولا قاد 170. شاي ال batterie هذه دخلت وخرجت في الحل هذه فيها 34% charge وقاعدة تقص وحدها. ما نعرفش الفيديو الاخرين تصوروا ولا لا. المهم الله غالب سامحونا، ال batterie واحدة والباقي مهلوك. خويا العزيز ايش عندنا اليوم؟ هاي الفروخ واو شيرة على قداش؟ 180 تفرق ما بين تو. اي هذه الانثى اللي من هنا وذاك الذكر اللي مو غادي من راس 60. يتكلم هذا ولا؟ يتكلم اي شارب كبير 4 سنين عمره. خلي numéro ك للجماعة. 25 222 881. قوي قرب. 25 222 881. Casquet blanc. Regarde rouge. قداش سومهم الزوزة هما؟ 160 150 من الاخر ولا انت واحد 90000. خويا العين ايه نصبته معروفة هذه ديما موجودة. مخلطين هذوما. وبرجولية لازمتها حيد مروب توا. حيد مروب معشوق الجماهير. المروب معشوق الجماهير. خليه يفتح. اسمع ها سلام. ها وعنده بلدي هذا. على قديش؟ الذكر الكبير الوسط كان فحل 30 والفروخ جملة 53. جملة 3 فروخ. وفحل يورور ذكر. وعندك فروخ اخرين تبيع فيهم ولا؟ معناها عندك في الدار؟ عندي. تحب تخلي numéro ك يكلموك؟ خلي numéro ك 22 932 936. ان شاء الله بالقسم خويا. عايش working in Tunisia، اكتب سوق المنصب باهي في اليوتيوب جات اليوم تطور. تفرج فيكم. عايش خويا. عليل الزاده. عليل وكل شيء. مرحبا خويا. توا برجولية نمشي مع سوق الجماهير المروي. زيتون ديالي والجو ما عندهاش. عندي صاحبي في المانيا مرة جيت راني ناكل في الكسكروت، قال لي اسمع ما هاك دوز الوزن بايع تعال سوي لي كسكروت، قلت له تاكل، قال لي ناكل بالفرجه. هيا تقعد بغصتك يا كريم، تقعد هكاك لا مروب لا طاجين. جوز عظم دزوزة و يا كريم يفور يا كريم. زرلك 5 سنين عندك ما ريتوش، ما عادش باش تراه. اقعد غادي في المانيا. كان هذه صحة صح. ثلاثة مروبين هنا تعال. حسين زيدوا شوية خلي بالك. دوب العظم. مش حاضرين الولاد، حط شوية. كعبة عظم حسين. عظم كعبة عظم فتحي. حاضر العظم حاضر، مش هاخذ لحظة. دي طايبه هو دي طايبه. ها حسين بلا اعطيني اللوش، اعطيني اللوش، حط لي شوية عظم وبعدين يرحم طيب يعطيني. حط طن ولا؟ لا طن لا. صدق خاطر حط هكاك. لا هي صحيح شوية. لا خليه دوب العظم وحال العظم مروب. يا كريم مروب يا كريم. هات فتحي كعبتين هات. موت بغصتك يا كريم. خليني انا نقطع قبل ما هو خليني نقطع يا حلي. اعطيه الفرع انا زيدوا كعبة أخرى؟ هات كعبة أخرى فتحي. هاي يا كشف. حط شوية سلطة يا اسكندر. هات حسام. هاي كعبة. عليكم مرحبا. ثم باقيت جديدة يا محمد. كاو شو نزيدوا؟ شوية زيتوا فيها. اي كاو فيها. خويا مروح عشيري. جبن الاخر. هاي يا كريم. جبن ولا عظام؟ هبطوا شوية على هبطوا. رجعهم هذوك الكعبين يا هذا ب 8000. رجعهم الكعبين. شكون الباقي هذا؟ هاي بعضهم. ليه ما نحسب كثير. لا هذه تو حاضر ثاني حاضر. هات خبزك وراح انت. هاني جاي. اي كمل هذا يبارك في داي. ما تقولش راهو سامي ما تجيش. من غير عظم يا اسكندر. لا لا. هاي صاحبي. هاي كريم هاي. الزيتون يا جماعة. هز كعب المغادي، هز كعب المغادي. يجيك عفوا. نعطيك عفوا مش عندي حد صاحبي في المانيا 4 سنين ولا 5 سنين ما كلت المروب ويموت عليه. فما كوكا صغيرة هاي كوكا صغيرة بكل. اي واحدة كوكا صغيرة. الباكيت كان هادي يا اخي. باكيت معسكر هذه. تبع حمودية. واحدة مروة جازوزة وطن وعظم. طن وعظم. جازوزة واحدة مروة. كعبة مروة. لا صغيرة لا صغيرة. صغيرة لا. شكون صغيرة؟ كوكا كبيرة. كوكا كبيرة. يبارك لك. sachet كحلة. sachet كحلة. خويا كسكروت؟ هاي كسكروت. مش تهزهم ولا؟ استنى شوية. طيب عظم؟ غرست الغدرة؟ مفتوح. عن شكون انت؟ خويا. باهي. زوزة. حط له كاسين مروب لهنا يا غزال. زوز كرعات. زوزة. كرعات الجمعة اللي فاتت ما خلصناش. يا ودي جبنا وضع. واحد زيدوا 3 خضرة وواحد تاخذ صغيرة 8 و 6 14. خذ عليه واعطيك 8 6 14 يا حسين. امشي كل اللي يهبط برشا. ولديك ولدي. مرة ولدي قال لي بابا ما عدوك. شنو هذوك؟ شنو بالضبط؟ كربوداك. كربوداك. انا نعملوا له فيديو بعد خلي نمروك ان شاء الله. مرحبا بكم يا خويا. انت سيري فرحان. ولا يهزوا هما ساعات ما تباتش عطاهم حاجة. انا نتاعي هو قداش. شنو ان شاء الله مبروك عليكم. خويا نكلم صاحبي. مرحبا بك. عايش خويا، عايش عايش. خويا ما شاء الله عليه العصفور، والله ما ماركته ما قمرتيش، من بعد نشوف الفيديو خاطر هو قال لي. واللي يعرف النوع نتاعو يخلينا في التعليقات. حسب ما كان يحكي معايا وانا حاط كاميرا قال راهو معناها راهو يجيب شغوله والشغوله نتاعو يتكلموا، معناها ينجموا يجيبوا. ال charge طاح وسخنة ال GoPro هيك، وكملنا الجولة نتاعنا. تنساوش تعملوا j'aime، abonner، بارتاجيو le max باش نجموا نحاولوا اكثر نتشجعوا اكثر ونخدموا اكثر. ومرحبا بالناس الكل. توا ننطلقوا للسيارة نتاعنا، نحطوا كاميرات charge شوية، العشية نخرجوش نعملوا دورة على العلالش ونكملوا العيد وننطلقوا في الرحلة الجديدة ان شاء الله، باش نعملوا رحلة للجزائر.